السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم. فيديو جديد، كنتمنى في هذا الفيديو تكونوا باحسن الظروف، صحة جيده. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نبارطاجي معكم واحد المعلومة جد مهمة بزاف الاخوان، واقتصادية الاخوان. المهم اللي باقي ما تابوناش معنا في la chaîne ديالنا الاخوان يتابونا ويخلي شي like وشي commentaire تحفيزي الاخوان ان شاء الله. دابا غادي نشوفوا هذا المشكل هذا كما كتلاحظوا الخوت، ياك هذا ال télécommande، تخسر لي وزائد يعني صافي تخسر. مشيت نقلب على شي واحد في حاله، ملي مشيت نجربو في التلفازه صافي ما بقاش يخدم، يعني ال télécommande طاح ما بقاش يخدم. ملي طاح ال télécommande ما بقاش يخدم الخوت، يجازيه بخير، الله يجازيه بخير واحد السيد، الله يجازيه بخير. ديتو قلت له خصني شي télécommande بحال هذا، قال لي هذا télécommande original كيجي مع يعني مع بلازما ديالها، يعني original، يعني ما عتبروش قليل. قال لي شنو هو المشكل اللي فيه؟ قلت له المشكل هذا راه ما خدامش، مابقاش يخدم. قال لي شوف ربما الحجرة ولا. قلت له راه الحجرة باقي جدادين، هاي ما كما كتلاحظوا يعني الحجر باقي جديد، يعني بدلت له الحجرة والو. المهم قلت له شنو هو الحل؟ قال لك ربما يعني خصو يتفورماطا ولا شي حاجة. المهم انا عييت كندوق فيه، المهم كندوق نجربو والو ما بغاش يخدم. رانا ديك السيدة الاخوان، جانا عندي قال لي شوف، قال لي راه نشوف لك ال télécommande واش خدام ولا لا. شبرو عمل له هيدا في الكاميرا كما كتلاحظوا الخوت، شوف كما كتلاحظوا، شوف عملوا هيدا في الكاميرا، شي كيبان لكم الضوء ياك؟ يعني النهار ما كيبانش مزيان، يعني خصو الليل. شوف يعني كيضرب الضوء. طريقه سهلة الخوت، عرفت télécommande واش خدام ولا ما خدامش. الا شريتيه يمشي محل وفهمتي وجبرتي ما خدامش ولا شي حاجة، نقدر نمشي لشي محل جبرت télécommande ما خدامش ووصلت للدار وضربت تماره وفي الاخر خسر 20 درهم ويقدر ما يخدم لك البلازما ديالك او حتى ما خدامش ولا شي حاجة. المهم طريقه سهلة الخوت، تجربوا. شوف هانتين، ها كتجربوا في اي بلاصة، في اي بلاصة. شوف يعني كيشعل الضوء، اذا ال télécommande خدام. شوف هانتين ها اليوتيوب، ها شي يعني في اي بلاصة تكي عليه كتشوف. شو يعني خدام، يعني ال télécommande خدام. دابا الاخوان باقي لي واحد الحال ان شاء الله باذن الله غنزيد ناكد، هو غنمشي نجربو في بلازما الاخوان غنشوفو واش خدام ولا لا. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين السيد اللي عطاني هذه المعلومة وفار عليا 20 درهم ولا 30 درهم اللي كنت غنمشي نشري هاد ال télécommande. يعني هاد المعلومة مهمة. دابا ال télécommande يعني باقي مزيان، يعني باقي ما خدام، باقي ما يعني ما متخسر ما والو. والله يجازيه بخير وشكرا الخوت، وكنتمنى في هذا الفيديو يعجبكم. واللي باقي ما تابوناش معنا في la chaîne ديالنا الاخوان تابونا، like وشي commentaire تحفيزي، ويبارطاجي هذا الفيديو الاخوان مع صحابو، مع العائلة، مع بنادم اللي ما عارفش الخوت. والسلام عليكم، ونشوفكم فيديو اخر ان شاء الله باذن الله، وتهلاو. قدام هو يطلع الطابلون، شوف الخوت هو خدام، ها سو المهم هو خدام الخوت، ناضي كناضي. يعني ال télécommande خدام، اي bouton خدام.